يا مساء الفل، أهلا بيكم في كورسات برايت فيوتشر كيدز. النهاردة هنتكلم معاكم في تاني سيشن خاص بالفونكس وازاي نعلم الطفل ان هو يقرأ ويعرف الساوند بتاع كل ليتر، وكمان يعمل بليندنج للليترز مع بعض. الفيديوز اللي فاتت اتكلمنا على ليتر S A T I P. النهاردة جه الدور على ليتر N. هنعرف الطفل ليتر N الابر كيس واللور كيس زي ما اتفقنا، وهنعرفه الساوند بتاع letter N. مم. مم. دوت من الحروف النيزل، اوكي، يعني تحس كده مم. وزي ما اتفقنا من بداية نعرف الطفل ازاي نكتب بطريقة صحيحة، عشان اوقات كتيرة الاولاد بيلخبطوا بين السمول ان مع السمول اتش في كتابتها، فمن البداية نعرفهم الطريقة الصحيحة لكتابة الليترز دي. nose. net. net. ودي الطريقة الصحيحة لكتابة الليتر. وزي ما اتفقنا بنعمل بليندنج مع كل حرف بناخده. هنعمل بليندنج مع ال N والحروف اللي كانت قبل كده، تعالوا نشوف ازاي. هو دلوقتي عارف ساوند ال N ال A ال P، يبقى سهل عليه ان هو يقول ن A P. nap. nap. ant. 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 P A N. P A N. pan. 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 net. net. tin. tin. وبكده عملنا blending. نيجي للليتر C. C sound بتاعه ك. ك. الصوت الأساسي لحرف السي هو صوت ك. ك. لكن هو ليه ساوند تاني، ده اللي هنعرفه في الفيديو الجاي، اللي احنا بنفرق فيه ما بين الهارد سي والسوفت سي. السي ليها هارد ساوند اند سوفت ساوند زي الجي بالظبط. الجي برضو ليها هارد جي اند سوفت جي، عاملين لهم فيديو خاص بيهم شارحين كل الحالات بالاكسبشن بتاعتهم. يا ريت تشوفوه لانه فعلا مهم جدا، وبيفرق مع الطفل قوي ان هو يبقى عارف الاصوات دي. لكن في البداية احنا مش عايزين نلخبطه، احنا هنقوله مجرد ان السي بتعمل ساوند ك. ك. وبعد كده نديله letter K، ونقوله كمان خد بالك ان الكي بتعمل لي ساوند الك. هيقول لي طيب يا مامي انا هفرق ازاي ما بين الاتنين؟ هقولك هنفرق ازاي في الفيديو اللي هنشرح فيه الاصوات المختلفة بتاعة السي وبتاعة الجي. وزيه زي اي حرف هعمله بليندنج مع الحروف اللي فاتت، بس اخد بالي ما اعملوش بليندنج لا مع الاي ولا مع الاي، لانه الساوند هيختلف مع الاي ومع الاي. انا ممكن اعمله بليندنج مع الاي والتي واقول له كلمه زي كلمه كات. كات. واعلمه كتابه الحرف مظبوط. آه، في اختلاف ما بين ال upper case and the lower case في letter C. هما مش زي بعض ومش بنعملهم مرسومين جوا بعض زي ما بنشوف، لأ، لازم نكتبه بالطريقة الصحيحة وبعاد عن بعض، بلاش يرسموهم جوا بعض زي ما أغلب الأطفال بيعملوا الحركة دي. دي الطريقة الصحيحة لكتابة letter C. sound C ك. ك. نيجي بعد كده لليتر كي وناخده بعد السي عشان نوضح له ان هما الاتنين مفيش فرق بين الساوند بتاعهم، هنا ساوند ك وهنا ساوند ك عادي خالص. ونعرف الفرق بين الابر كيس برضو واللور كيس ويكتبها بالطريقة الصحيحة، وياخد اكزامبل عليها كلمات بتبدأ بالليتر كي زي kite key. ودي الطريقة الصحيحة لكتابة letter K. وهنا الهدف مني انا اديله الساوند بتاع السي وراء الساوند بتاع الكي عشان هما الاتنين ده سيم ساوند، فهقوله خلي بالك من نقطة، لما هما الاتنين بيجوا في نفس الكلمة ورا بعض، يعني الكلمة بتبقى فيها السي كي ورا بعض، بيعملوا ايه؟ وابدا احكي له الحدوته الظريفة دي، اقوله دلوقتي هما الاتنين بيعملوا نفس الصوت، فلو كل واحد فيهم طلع الساوند بتاعه فهيعملوا ازعاج للناس اللي بتقرأ، فهيعملوا ايه؟ هيتفقوا مع بعض ان واحد فيهم يسكت والتاني هو اللي يطلع الصوت، فهنقول الاتنين بساوند واحد بس اللي هو ك. ك.
مرة واحدة بس. يبقوا ادي دلوقتي قدامي two letters ومع ذلك مطلعين لي one sound اللي هو ك. ك. يبقى السي مع الكي بيعملوا لي one sound اللي هو ك مرة واحدة بس. ك. ك. طيب دلوقتي احنا ادينا الطفل ليدر سي وبعدين ادينا له ليدر كي. مش هنعمل بليندنج يعني ولا ايه؟ لا لازم نعمل بليندنج. يلا بينا نعمل بليندنج. بس ما تنسوش السر ان احنا مش هناخد بليندنج للسي مع الاي ولا مع الاي دلوقتي خالص. وزي ما قلنا ليه؟ عشان ليها ساوند مختلف. هنقوله يلا ك ا ت كات. ك اي ف كيب. كيب. ب اي ك بيك. بيك. ك اي ك كيك. كيك. س ا ساك. ساك. هنا معانا لتر جديد وهو لتر اي. اي. اول حاجة بقولها لللتر ده ان هو لتر خفيف ومسالم، ما بيتعبنيش في النطق خالص. لما اجي انطقه مش بفتح بقي قوي زي الآ سات، ولا بكسر الحرف قوي زي مثلا اقول ست او تن او بن. لا، بحاول اني انا اقرأه بأريحية، بمنتهى الهدوء. اخده واقول اه. اه هو الساوند بتاعه اه. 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 elephant. egg. اه. اه. ودي الطريقة الصحيحة لكتابة letter E. ودي وقت البليندنج، بس المرة دي أنا هقول الwords وانت هتحاول تكتبها ورايا على حسب listening. set. set. pet. pet. ten. ten. pen. pen. neck. neck. يا ريت تكتبوهم وتبعتوهم في الكومنت ونشوف كانوا صح ولا لأ. وهنا هنيجي للمشكلة الأزلية اللي بين حرف الإي وحرف الآي واللي بتلخبط كتير من الأطفال. الإي زي ما قلنا هننطقها بأريحية set، أما الآي sit. pen. pin. ten. tin. net. knit. tab. tip. أنا هنا بوضح الفرق بين ساوند الإي وساوند الآي. الإي بنقرأها بأريحية، مش بنكسر الحرف قوي، أما الآي فيها كسر لحرف اللي قبلها. بنقول sit pin tin knit، بنكسر الحرف شوية. أوكي. آخر واحدة بس بنوضح الفرق بين تاب وتيب. هنا الفرق بين الA والآي. وبكده الطفل عمل بليندنج وأخد short A and short E and short I. انت متخيلة ان انت عرفتيه الساوند وكمان عملتي دمج لبعض المقاطع، فاديتيله بالمرة ال A وال E وال I. short A and short I and short E. متخيلة ممكن في حصتين او 3 او 4 تقدري تديله الدروس دي كلها. بس اهم حاجة زي ما اتفقنا ما ننقلش على حرف جديد، ما نديش الطفل حرف جديد الا لما يتقن اللي قبله، لاني انا لو اديته حاجات جديدة وهو لسه ما اتقنش اللي قبله يبقى مش هيستفاد حاجة. خلاص الطفل اتقن معايا كل اللي احنا قلناه وكل اللي فات دوت، هنبدأ نديله لدور جديد وهو لدور H. H الساوند بتاعه هوا. هو هوا بيطلع ها. ها. hat. hand. horse. ونفس الحكاية بنعلم الطفل شكل الحرف، الساوند بتاع الحرف، ازاي نكتبه upper case and lower case بالطريقة الصحيحة من الأول. رابع حاجة هعلمها له مع كل لتر إن أنا أعمل بليننج مع اللي قبله، أبدأ أدمج مع الحروف اللي قبلها وأطلع منها words جديدة أو مقطع حتى جديد. تمام. ناخد بالنا واحنا بنعلمه كتابة letter H انه يفرق ما بين ال H small وال N small، عشان في اولاد كتيرة بيعملوا الاتنين شبه بعض وتبقى مستيك كبيرة. hen
hat, hip. وبكده احنا خلصنا. هستنى آرائكم والتعليقات بتاعكم عشان نقدر نكمل السلسلة بتاعة ال sounds of the letters. مع السلامة.